يا هو مشتاقين لي؟ لا والله، ادري وياكم مقصر، انا ادري وياكم مقصر. اليوم اول بداية صدق خلنا نعايدكم على السنة الجديدة، ان شاء الله سنة جديدة عليكم على امة محمد اجمعين. شباب، العدة حليم والعدة ايش ان شاء الله تحققها بهاي السنة، بس قلنا شنو هدفك بهاي السنة؟ اكتب لي بالتعاليق. اليوم عثرنا على مصيبة، مو مصيبة، عثرنا على آثار قديمة. خليك وين الفيديو هذا؟ بعدك مو خلي like، خلي like. ما جنا يعني جنا نصيد ولقينا هذا مثل ما تشوفونه. خليك وين الفيديو تفتهم، وانتظرونا بالحلقة القادمة راح تفتهمون شنو بيه. لا تنسى ال like، خليك وين الفيديو. شمال بلبل هنا سمعت غرد وشفت العش، شفته بالليل بس ما ادري وين اكلته، طيحته هسه ما ادري وين هو. شوي بيكون بيه افراخ وفرخ بس ما ادري وين. جاي ادور عليه بلكي تلقاه هنا. ماي شوي هذا توزر. لازم شو تحول قادي هذاك الاتجاه بلكي تلقاه. دور علاوي، شوف شو هناك. وين علاوي؟ دور دور. هذا ايه عبر هناك. ما ادري وين الشاطئ. شباب هذه بسم الله. آثار. وش هذا؟